تفضل. Bon، السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. Bon، الحمد لله يا ربي. كيما نقول لك، خير فريق الخلف هو فريق غليزان اللي تربيت فيه وكبرت فيه. الحمد لله، ان شاء الله نرفعوا التحدي ان شاء الله، واللي كان اختيار تاعي عن قناعه، وما يخفالكش باللي اختاريت ثاني على جال الوالدة تاعي، الله يشافيها ان شاء الله. آمين. اللي بيقعد بيقربها ان شاء الله. الحمد لله يا ربي، ان شاء الله نرفعوا التحدي ونقول الانصار تاع غليزان تفائلوا خير ان شاء الله. راكم واجدين ان شاء الله؟ باذن الله. ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بطام عبد الرزاق، لاعب سابق شباب باتنا. Bon، الحمد لله، اسمها المفاوضات جات، اسمها ما طلناش فيها، ما طولناش فيها، surtout مع ال président وين كانت مفاهمه في وقت قصير. حنا ان شاء الله، شنو نقول لك، الانصار ان شاء الله نكملوا لهم la suite تاع العام اللي فات. حنا السنة ان شاء الله جينا باش نفرحوهم. نقول لهم هذا العام يعاونونا ان شاء الله، نسحقوهم بزاف، ورانا شفناهم العام اللي فات، الانصار تاع سريع غليزان سما كانوا très forts. حنا ان شاء الله هذا العام l'objectif تاعنا لازم نعاونوهم، نفرحوهم ان شاء الله في الموسم هذا في القسم الاول ان شاء الله. شكرا. بو خرباش محمد اسماعيل، لاعب سابق لاهلي برج بوعريريج. تقمص الوان فريق سريع غليزان ثم مثل شرف لاي لاعب. الحمد لله، مفاوضات مع الرئيس كانت سهله، اللي استقبلونا استقبال مميز ونشكرهم على ذلك. ان شاء الله نكونوا في مستوى تطلعات الانصار في الموسم هذا الجديد ونعطوا صوره جميلة عن فريق سريع غليزان ان شاء الله. ان شاء الله.